السلام عليكم. نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. اليوم غادي نديرو لا بارتي 4 دو شابيتر 5 دو لا بواط ا ميرفاي. بدينا نقربوا شيئا فشيئا اننا نكملوا لا بواط ا ميرفاي. نبداو على بركة الله. Cette phrase fut accompagnée d'un soufflet magistral. كما نقولوا هذيك الجملة اللي قالتها ألحقتها ولا رافقتها بواحد تنهيده كيما هكا باش تكون ديكوتي ولا دير بحال هكا ولا تكون مغموم ولا عيان المهم هكا. جو جو مي مي à sangloter. بديت نبكي أصرخ. رحمة intervint en ma faveur. رحمة تدخلت لصالحي. intervint تدخلت en ma faveur كما نقولوا في الصالح ديالي. Elle finit par convaincre ma mère de me mener. وانتهت بأنها أقنعت أمي أن تأخذني معها، أن تصطحبني معها. convaincre يقنع. me mener تصطحبني معها، تأخذني معها. les deux femmes m'aidèrent à franchir le mur mitoyen. نسى بزوج يعني رحمة وما رحمة وزبيدة عاونوني باش كما نقولوا نقطع ذاك الحيط الجانبي ميتويا جانبي ولا المجاور ولا بحال هكا. je ne pleurais plus. ما بقيتش نبكي. Je sautais les marches 4 à 4 pour rejoindre les pleureuses au Rochester. بقيت كيما نقولوا نقز الخطا ويبقى يخف لحقاش هما كانوا يخفوا حتى هو بقى يخف معاهم باش كيما نقولوا باش يلحقهم كيما نقولوا هكا هاود وينقز الخطوات باش يلتحقوا بهم في الريتشوسي. Elle était une vingtaine. Elle était une vingtaine. واحد البنت عندها 20 عام. لا elle était une كانت واحد كما نقولوا عندها 20 عام. qui manifestait brillamment leur douleur. كما نقولوا كانوا هذوك الناس اللي عندهم 20 عام كانوا مانيفيستي كما نقولوا يعبرون ولا يحتجون ولا بعنف بريامون بصخب لور دولور. كانوا يعبروا على الالم ديالهم بواحد بواحد الضجيج بارتير على الارض. اي لافي دي ماتلا اي دي نات والارض كانوا هكا دايرين حصاري وهكا ودوك الماطلات هكا زرابي. دوطخ بلوروز اريفي بزاف تاع النساء اللي يبكيو جاو. arrivé s'annonçait de l'entrée par des cris stridents. وكيما نقولوا بالدخله ديال الباب s'annoncer يبديو يزكيو دي l'entrée par des cris stridents. واحد الصراخات حاده ستريدون حاده واحد البكاء حاد يعني من الدخله ديال الباب. يعني نحاول نعيشكم الاجواء نتاع ديك سيل كي ايتي دوك. شوفوا غير باش ما تتلفوش باش نحاول ما امكن نبسطوا الامور. قلنا اذكر هذا داخل كيما راه يوصف بحال الجنازه دار تاع الموت. ملي تدخل دار تاع الموت واش تصير كتصيب البكاء النساء يزكير كاع التقاليد المغربيه النساء يلهلهو وداك الشيء. سيل كي ايتي ديجا ا لا ميزون. هذيك اللي كانت في الدار اللي كانوا في الدار هذوك سيل يعني الجمع. كي ايتي اللي كانوا ديجا في الدار. لو ريبوندي باغ دوطخ فوسيفيراسيون والاخرين كيردوا عليهم بالصياحان وتا هما بالزقا وداك الشيء. لا فام دو كوافور مرت الكوافور. لا فوا اونغوي الصوت ديالها اجج كيما نقولوا بحال اللي مرحل حكى فيه البكيه. جيميسي وهي كيما نقولوا تنحب وتنوح. se donnant de grands coups de plat à la main وكتضرب هكا بلا دو لا مان سور لي جو اي سور لي كويس. تندب يقولوا لها تندب هكا تضرب في حنوكها وتقولها ويلي يا ويلي وتضرب هكا في رجليها. لو سبيكتاكل مو فاسيني. هذا المشهد هذا المنظر أبهرني au point d'oublier le but de ma visite. لدرجة أنني نسيت الهدف تاع الزيارة ديالي. فوالا. J'étais venu pour pleurer. أنا جيت هنا باش نبكي. Et je ne pleurais pas. ولكن ما بقيتش نبكي. J'essayais حاولت de comprendre ce que disait une vieille femme échevelée. حاولت نفهم شنو راها تقول واحد المرأة مشعكة échevelée هكا مشعكة يعني شعرها خارج على الفرانة ديالها. Elle baissait la tête jusqu'au sol. كتهود راسها حتى للأرض. le relever وتهزو. chanter en allongeant les finales. وكتغني وهي كتوسع كما نقولوا تمدد النهايات نتاع الجمل بحال كتويل بحال واش غادي نقول لكم. انا نعقل عليها هذه عشتها هذا المومون. واحد عمتي فاش مات جدي وقعدت تقول ابويا ابويا بحال هكا ما تطول هذيك النهايه. هذه كانت بكري جو سي با واش باقيه اليوم. مي كاين انسان تاع بكري كيديروها فيهم ديك الطبيعه لانهم عاشوها
فاصون الله يحسن لنا ذاك الحزن يخلي الانسان يدير اي حاجه، ما نبقاوش هكا نحكموا على الناس ونجاجيوهم. يعني وين نكملوا. Tu étais le pilier de ma maison. كنت انت واحد بيليا كيما نقولوا. بيليي دو ما ميزون، كنت بحال ديك البوطو زعما كيما نقولوا عليك كانت واقفه الدار. Tu étais mon parasol et mon bouclier. كنت انت هو ذاك كيفاش نقولوا الباراسول، ديك تاع فاش تمشي للبحر هكا. ذاك الباراسول، باراسول راكو عارفينه. البوكليي هو الدرع، بحال كيما نقولوا كنت واحد الحاجه اللي تحامي عليا. Tu étais لو كافاليي كوراجو، كنت انت واحد الفارس شجاع، كافاليي. زيد. عفوا. Sans toi la maison deviendra sombre. بلا بيك الدار كتولي مظلمة، كما نقولوا بحال راه طول النهايات. Sans toi le soleil deviendra froid. بلا بيك الشمس كتولي باردة. صراحة هذا الشيء مؤثر يعني. المرأة كثر النساء يعني هكا فاش يموت لهم راجلهم كتكون عشرة بيناتهم كيتزوجوا صغار، هو تكون عنده 20 عام وهي تكون عندها جو سي با 16 عام، كيعيشوا واحد المدة مع بعضياتهم، يعني الفراق كيكون صعيب. Sans toi je n'ai plus des yeux pour voir. بلا بيك أنا ما عنديش العينين باش نشوف. Mes yeux ne pourront plus s'arrêter de couler. العينين ديالي ما غاديش يقدروا يريضوا كما نقولوا هكذا. mes yeux ne pourront plus s'arrêter de couler. يدمعوا ولا هكا. mes yeux verseront des larmes de sang. عينيا غادي يبقاو يطلقوا كما نقولوا verseront، يطلقوا واحد منهم كما نقولوا ينزل واحد الدموع ديال الدم، كما نقولوا تبقى تبكي عليك الدم هكا. mes yeux se dessécheront. عينيا غادي ينشفوا. et je errerai dans les ténèbres. وغادي نوصل ونمشي نحو كما نقولوا أتجول الظلمات، غادي نولي يعني عمياء بكثرة ما نبكي عليك. فوالا. euh, une jeune femme étrangère، واحد المرأة غريبة étrangère شابة à la maison restée enveloppée dans son حيك، ما قلعتش الحايك ديالها بقات دايراتو. elle répétait sur tous les tons، بقات تتعاود بجميع النبرات. او ما مير، او ما بوفغ مير، يعني هذيك بنت هاد السيد اللي مات. او ما مير جو تيمي بلي كو تو موند، اما انا راني نبغيك اكثر ما يبغيك العالم. سيغتان يعني وحده، سيغتان يعني من دوك النساء عفوا. او كوتي، او كوتي سون ريان دير، بقاو هكا يديروا براسهم، طلعوا يهودوا في راسهم لا ما يقولوا حتى حاجه، يعني ما صابوا ما يقولوا. دوطخ انفوكي لي سان، وحدات منهم بقاو يستدعيو دوك الاولياء الصالحين، بحال يقولوا سيدي احمد الجيلاني، سيدي عبد القادر بن مريم هكا. الاولياء الصالحين. adresser de ferventes prières à Dieu et à son prophète، وكيصليو على كما نقولوا كيطلبوا ولا كيصليو يدعيو سيدي ربي وكيصليو على سيد النبي صلى الله عليه وسلم. fervente كما نقولوا مليئة بالحماس. dans un coin في واحد القنت. des enfants pleurnichaient، الأولاد الأطفال كيحاولوا يبكيو ويبكيو راسهم. جو m'approchais d'eux، وأنا قربت لهم. دابا سيدي محمد كان يقول لنا جو trouvais زينب، لقيت زينب. يكرهها. elle déployait des vains efforts pour faire comme les autres. vain effort كيما نقولوا كدير واحد المجهود بلا كيما نقولوا باغيه تبكي صحه وهي ما فيهاش البكيه، حاولت تبكي راسها. فان كيما نقولوا بدون جدوى. ديبلويي كيما نقولوا تحاول ولا تطلق ولا باغيه تبكي راسها هكا بغا يقولنا. بور فير كوم لي زوطر، باش هي تبان بحال الاخرين باللي راها تبكي. سو فروتي لي زيو، وتحك عينيها. مي اوكين لارم نو كولي، ولكن حتى دمعه ما سالت لها. Elle était toujours aussi sec، كانوا دائما عينيها ناشفين. Et aussi brillant، وكيبريو. Que quand elle me faisait quelques misères، فاش كانت كدير لي شي مصيبة ولا تكرهني. Je la regardais، بقيت نشوف فيها un moment، بقيت نشوف فيها. Et d'un mouvement aussi propre qu'inattendu، وواحد بقى يشوف فيها هكا وهي بغيت تبكي راسها. وكما نقولوا وفجأة بواحد الحركة، إذا موفمون اوسي برومبر كي ناتوندي. واحد
لحظه كما نقولوا ضربها. شوف غنقول لك واش بغا يدير. كما نقولوا هكا هو يشوف فيها وفجاه غادي يطلق فيها بونيا. جو لي انفوايي ان كو دو بوان سور لو ني. ضربها بونيا للنيف ديالها. يعني على غفله وهي مسكينه باغيه تبكي راسها وكذا يكرهها بانت له فيها ضربها بونيا. دي طورون. هنايا راه حنا دي طورون دو لارم لوي انوندير لو فيزاج. عينيها فاضوا بالدموع. انوندير كما نقولوا فاضوا. الوجه ديالها ولا عامر بالدموع. سيكري صرخات. بدات بدات سو دومينير. سيكري دومينير كما نقولوا تسيطر. ديك الصرخات تاع دوك النساء لو تيمولت على الضجه. جو مو سوفي سور لا تيراس. وانا هربت كما نقولوا فاش ضربها هي بقات تبكي. ولكن ذاك الزقا ديال النساء وديال داك الشيء بحال اللي غطى على البكيه ديالها. وقال لهم انا فرط جو مو سوفي سور لا تيراس. هربت للتيراس. جافي بيردو في دو ما مير. ما بقيتش نشوف ما بقاتش تبان لي ما. جو سافي كيل دوفي. كنت عارف باللي خصها يميغ فوسيفيري تو ا سون نيز. تو ا سون نيز كما نقولوا كان خصها حتى هي تنحب وتبكي وتصيح. تو ا سون نيز وهي واخده الراحه ديالها سون اوكيبي دو سي فوازين بلا ما تبدا ترد بالها لجواراتها. لي بسالميست. Les psalmistes furent annoncés à la porte de la maison. Les psalmistes كيما نقولوا الطلبه دوك الناس اللي هكا فاش تكون الموت كيجيو كيبقاو على شي يجيو يقراو على شي واحد. furent annoncés à la porte de la maison. جاو وصلوا للباب ديال الدار. les femmes se réfugièrent. النساء لجأوا réfugièrent ولا هربوا au premier étage. طلعوا البروميير étage et continuaient à pleurer وبقاو هكا كيبكيو en sourdine كيما نقولوا sourd يعني بلا صوت. pendant que les récitateurs, donc les طلبة اللي يقراو القرآن du Coran, entamaient un long chapitre. قراو واحد الجزء نتاع القرآن الكريم. Enfin, ma mère remonta. ما طلعت. me prit par la main et m'aida à repasser la mer de séparation. شدتني بيدي وعاونتني نقطع ديك الحويات داك الحياة نتاع الفصل اللي دايرين بيناتهم. فوالا شابتر كيما نقولوا فيه الحزن وفيه الضحك. غنوصلوا للنهاية. إلى استفدتوا نتمنى أنكم تشتركوا في القناة. ديروا جيم الفيديو بارطاجيوه مع الأصدقاء تاعكم. تعرفوا شي ناس ما عندهمش باش يقدروا يتفرجوا في اليوتيوب ولا قولوا لهم بلي هاد الفيديو راهم كاينين في فيسبوك يقدروا يتفرجوا لهم في فيسبوك صحاب نجمة ستة. وهذه هي. عاونوا بعضياتكم وعرفوا واحد الحاجة أنه شحال ما عاونت الناس شحال ما ربي يجيب اللي يعاونك. شحال ما عطيت شحال ما ربي كيما نقولوا يعطيك. هذه ديروها معكم قاعدة في الحياة بصفة عامة. العطاء دائما كيجي معه العطاء. وديجا كاين واحد الحديث بحال هكا كيقول اللهم اعطي منفقا خلفا ولا بحال هكا يعني باش اللي يصدق يا ربي يرد له. anyway غنوصلوا للنهايه نتاع لابارتي. نتمنى تكونوا استفدتوا. كان معكم عصام تعليم. السلام عليكم ورحمه الله.